داكوكولتور، رئيسة تعاونية تيلمونة. جاية هنا كنمثل اتحاد الشفاء للأعشاب. احنا أربعة تعاونيات نتحد دار الاتحاد، وجاية من الداخلة وادي الذهب. كنمثل جهة الداخلة وادي الذهب كاملة بالنسبة للأعشاب، على الأعشاب المجالية اللي كنكسبوها من الجهة ديالنا وطبيعية 100%. وجينا هنا أول مرة جينا لهذا المهرجان، الحمد لله شفناه ما شاء الله جيد أكثر من جيد الحمد لله، لأن المعارض تقاسمنا الحمد لله، لقينا خوتنا هنا ديال الشمال، قاسمنا الافكار، قاسمنا الخبر، حتى هما الحمد لله عندهم الاعشاب اللي مخالفة على اعشابنا، شدينا منهم الخبر، شدوا منا الخبره، تعارفنا الحمد لله على كل. هذا هو اللي الحمد لله كان ننطلقوا، هو اللي كانت نبقوا دائما يتعاود المهرجانات، تعاود المعارض، ونتباو كاملين، يعني الوطن كامل الحمد لله. وبالنسبة للاعشاب نحن طبيعيه، بالنسبة هذا الحمد لله الكمون الصوفي كنقولوا له بحسب المنطقة كمون الرد، يعني الرد يعني في الساحة ديال الصحراء الحمد لله، ديال التسمم، العلاج ديال التسمم، اي تسمم، سواء تسمم حشري سواء تسمم تغذية. بالنسبة للعلك، يعني السلطان العربي وديال الطلح بالاخص، ديال الطلح مزيان في السكر واصحاب ال tension، العلاج به. بالنسبة الحمد لله الكركدي، هذا عشبه كتجي ماشي ديال، كتجي من كنستورد فيها، كتجي كتنبت غير في مصر وفي جنوب افريقيا. حنا كنستوردوها في الاقدم، الاجداد ديالنا كيستوردوها من تما، وهي التداوي ديالها. بالنسبة ل مزيانه في فقر الدم، مزيانه في الخفضات ديال القلب، مزيانه في كتصفي البدن، مزيانه حتى في الدراري الصغار الكبار، عوض ما دير لهم les غازات كدير هذه، صحية في كلشي. بالنسبة لهذه كنقولوا لها حنا الصدره الخضراء، والشجرة ديالها اتي كتنبت غير في الصحراء، ما كتنبتش في شي منطقة الحمد لله هنا في المغرب، كتنبت غير في المجال ديال بالاخص جهة الصحراء من عند العيون هي كتنبت، واكثريه كتكون في نواحي وادي الذهب. كنقول لها اتي، المسواك ديالها هو السنيال ديالنا، ما كنديروش السنيال، يعني العود ديالها هو السنيال ديالنا. بالنسبة للورق كنديروه البومزوي، كنخلطوه هو 99 عشبه بالنسبة للمعدة، الحمد لله هادشي طبيعي الحمد لله 100%. بالنسبة للتاجمخت، هاي العشبه ديال التاجمخت كنستوردوها من جنوب افريقيا، كنستوردوها من ثاني مزيان في الكوليسترول، الدسومه. اصلا كان كيداو بها جدادنا، مازال حنا كنداو بها على حساب الدسومه، على حساب اي شي حاجة فيها الدسومه، الحرقة ديال المعدة، اي شي حاجة فيها. وكنشكروا الصاهر الحمد لله على هذا المهرجان اللي استضافنا، وكل شيء الحمد لله جيد اكثر من جيد. وكنا نطلبوا من الحمد لله الوزارات كاملة، اي الوزارة الفلاحية او الصناعيه، يكثروا لنا من هذه. اولا كنكتسبوا الحمد لله الخبر من جميع انحاء الوطن، كنكتسبوا ثقة الشعب الحمد لله ديالنا، كنتعرفوا عليها عن قرب، كيتعرف علينا عن قرب، عوض من تيجيك شوف من تيجيك هنا الحمد لله كل شيء تسوينا، يعني جبرنا حتى الثقافة ديالنا حنا جبرناها عندهم. بعد الخطرات كنلقاو الثقافة ديالنا حنا بحال الثقافة ديالهم، عندهم 10% ثقافتنا وحده. والحمد لله، شكرا.